كيف يمكن لهذا الصوت أن يقطع كل هذه المسافات ويستقر في فؤاد كل مسلم في شتى بقاع الأرض؟ الصوت الذي يميزه المسلمون في كل أنحاء العالم. كيف لهذا الصوت أن يغمر كيان المصلين هنا في المسجد الحرام ثم يفيض من هنا إلى قلوب ومسامع العالم؟ كيف سخرت المملكة العربية السعودية كافة الإمكانات لخدمة الإسلام والمسلمين ليكون صوت الحرم جزءاً من منظومة عمل متكاملة أبدعت فيها سواعد أبناء وبنات الوطن. العناية بالحرمين الشريفين والمشاعر المقدسة كانت وما زالت تستحوذ على جل اهتمام وعناية المملكة منذ عهد الملك عبد العزيز طيب الله ثراه حتى عهد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، وبذلت الغالي والنفيس في سبيل عمارة وتطوير الحرمين الشريفين والمشاعر المقدسة وتقديم أرقى الخدمات العصرية لحجاج بيت الله الحرام والزائرين والمعتمرين، استشعارا للمسؤولية والشرف العظيم الذي خص الله به المملكة العربية السعودية لرعاية الحرمين الشريفين، ليؤدي ضيوف الرحمن عباداتهم في روحانية وسهولة ويسر وأمن وأمان. النظام الصوتي بالمسجد الحرام يعتبر من أكبر وأهم الأنظمة الإلكترونية حول العالم، حيث يتم تطويره وتحديثه بشكل مستمر إلى أن وصل للجودة التي تضمن تقديم أفضل وأرقى الخدمات لزوار وقاصدي بيت الله الحرام، حيث يتميز النظام الصوتي المستخدم حاليا بإمكانية التحكم بكل سماعة على حدة ومراقبتها على مدار الساعة من خلال خوادم متطورة ومخصصة لهذه الأنظمة داخل غرف التحكم للتأكد من سلامتها دون الذهاب إليها في الموقع. يحظى النظام الصوتي بالمسجد الحرام بعناية خاصة من معالي الرئيس العام الشيخ الدكتور عبد الرحمن السديس، حيث يعتبر النظام الصوتي بالمسجد الحرام أكبر نظام صوتي في العالم، ويتكون النظام من نظام أساسي والنظام احتياطي والنظام احتياطي. وتقوم إدارة الأعمال الإلكترونية بالإدارة العامة للتشغيل والصيانة بالإشراف على الأعمال والصيانات والإشراف على جودة الصوت في المسجد الحرام. يتم تشغيل هذا النظام عن طريق 4 غرف، واحدة رئيسية و3 غرف فرعية. بالنسبة للرئيسية موقعها في بدروم توسعة الملك فهد، ويوجد بها عدد 2 من مكاسر التشغيل، ويوجد أيضا غرفة احتياطية للغرفة الرئيسية وهي غرفة التشغيل بالمكبرية، وهي ملاصقة للمؤذن في حال لا قدر الله وجود أي عطل أو خلل يتم الانتقال للغرفة الاحتياطية ولا يتأثر التشغيل بإذن الله. كل سماعة موضوعة في مكان مناسب لها، حيث يوجد بعض الأماكن مفتوحة كصحن المطاف، ويوجد بعض الأماكن مغلقة كالمصليات بتوسعة الملك فهد والمصليات بتوسعة الملك عبد الله رحمهم الله، ويوجد بعض الأماكن كأدوار المطاف شبه مغلقة وشبه مفتوحة. وهنا يأتي التوزيع المناسب للسماعات، بعض السماعات موجودة تناسب المكان المفتوح كصحن المطاف، بعض السماعات موجودة في المصليات المغلقة وهي مناسبة ووضعت لهذا الأساس، وبعض السماعات بمواصفات خاصة موجودة في الأماكن شبه مغلقة أو شبه مفتوحة كأدوار المطاف. فيما يخص الغرفة الرئيسية بدروم توسعة الملك فهد، من خلال هذه الغرفة يتم تغطية جميع الغرف الفرعية في المسجد الحرام، ويمكن من خلالها أيضا التحكم في مستويات الصوت في كل غرفة أو في كل منطقة. غرفة التحكم الرئيسية هي غرفة تحكم تعطي إشارة ل3 غرف تحكم بالمسجد الحرام، وهي غرفة التحكم بالمسعى، وغرفة التحكم بتوسعة المطاف، وغرفة التحكم بتوسعة الملك عبد الله. لكل غرفة تحكم
تغطي منطقة معينة. غرفة التحكم بالمسعى تغطي غرفة التغطية الصوتية بالمسعى. وغرفة التحكم بتوسعة المطاف تغطي جميع أدوار توسعة المطاف وصحن المطاف. وأيضا غرفة التحكم بتوسعة الملك عبد الله والتوسعة الشمالية تغطي جميع أدوار توسعة الملك عبد الله والساحة الشمالية. لكل غرفة تحكم تتحكم بجميع سماعات الأدوار الخاصة مثلا بالمسعى. وعندنا غرفة أيضا التحكم الخاصة بتوسعة المطاف. غرفة التحكم هذه تتكون من أجهزة ومعدات تقوم فيها باستقبال الإشارة من الغرفة الرئيسية وتحليلها ومعالجتها وبثها من جديد إلى جميع السماعات الموجودة بالمنطقة. يتم معالجة الصوت وفرز جميع الإشارات وتحليلها لبثها بأجود صورة. غرف التحكم أيضا وجود شاشات متابعة جميع سماعات المنطقة الموجودة الخاصة بغرفة التحكم لمتابعة أداء جميع السماعات بشكل ممتاز. إذا كان لا سمح الله وجود خلل في أحد السماعات راح يظهر عندنا ويبان عندنا أنه في سماعات شغالة أو في سماعات فيها خلل لا سمح الله، وبذلك يتم متابعتها أولا بأول خلال الصلاة والاختبارات ما قبل الصلاة. وأيضا يقوم فريق العمل لدينا بإدارة الأعمال الإلكترونية التابعة لإدارة التشغيل والصيانة بجولات ميدانية أثناء الصلاة والاختبارات ما قبل الصلوات لمتابعة جودة السماعات وأداء السماعات على أكمل وجه. يتم التحكم بمستوى الصوت ما بين 90 إلى 95 دي بي، حيث إذا كان هناك مثلا في زحمة في المصلين راح يكون اضطر إني أرفع مستوى الصوت لتغطية المساحة الموجودة عندي. إذا كان العدد أقل مثلا أو لا يوجد عدد كافي راح أضطر إني أخفض الصوت لتغطية أيضا الصوت بشكل أفضل. لدينا نوعين من انواع السماعات. النوع الاول السماعات السقفيه وهي من نوع باسيف سبيكر ويتم التحكم بها ومراقبتها عن طريق الغرفه الاساسيه بتوسعه الملك فهد. ولدينا نوع اخر اللي هو اللاين اري سبيكر وهي من نوع اكتيف سبيكر وهو احدث نظام سماعات في العالم. يتم التحكم بالسماعات اللاين اري عن طريق الغرف الفرعيه الموزعه داخل المسجد الحرام. هي مصممه خصيصا للمسجد الحرام ويتم التحكم عن طريقها بكل الترددات الصوتيه المرغوب سماعها في المسجد الحرام. تحرص الرئاسة العامة لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي على مراقبة عمل أجهزة التوزيع والمعالجة والسماعات بمختلف أنواعها، والتي تعكس جودة التغطية الصوتية المقدمة لزوار وقاصدي بيت الله الحرام من خلال قرابة 8000 جهاز إلكتروني. كما يحتوي النظام الصوتي الحالي على العديد من الاحتياطات والبدائل التي يمكن استخدامها حال وجود عطل في أحد الدوائر أو الأجهزة الصوتية قبل أو أثناء إذاعة الصلوات، دون أن تؤثر عملية التحويل على جودة التغطية الصوتية في مواقع المسجد الحرام. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. لمآذن الحرم المكي صداها الكبير الذي لم يخب يوما عن مسامع المسلمين في شتى بقاع الأرض، ولم ينقطع صداها بفضل الله وعونه طيلة عقود. لحظات دقيقة وفق إجراءات محددة يتحرك معها مؤذنو المسجد الحرام، وضمن ترتيبات مجدولة مسبقا في الدخول والتحرك، فضلا عن وجود مؤذنين بدلاء خلال كل فريضة، وبأداء حجازي متقن وعريق يرتفع نداء الحق يصدح في كل الأركان
حاملا معه السلام والسكينة. عندما نتحدث عن الأذان في المسجد الحرام صراحة تعجز الكلمات ويخونك التعبير عندما تصف قدسية هذا المكان، وتشعر سبحان الله أن هذا المكان يوجد به ناس لم يأتوا به إلا لأول مرة. فعندما يسمع نداء الحق من هذا المكان الطاهر يتجلى في نفسه مشاعر عظيمة، ويكفي المؤذن فخرا وشرفا أنه يشهد له كل من يسمع أذانه، يعني وأكبر فخر وأكبر شرف أن الكعبة تشهد لك. كلمة التبليغ هي الترديد وراء الإمام. الإمام لما يكبر تكبيرات الانتقال من القيام إلى الركوع إلى السجود، يأتي المؤذن بعده ويكبر تكبيرات. ففائدة هذه يعني فائدة جدا عظيمة، بالذات أوقات الزحام يصل المصلون إلى خارج ساحات الحرم، فيحتاج أنه المؤذنين أو عفوا المصلين يصل لهم هذا الصوت، فلدرجة أنه تحصل بعض الأحيان خلل فني أو شيء، صوت الإمام يضعف أو يقل، فيكون المؤذن عليه التعويل الكبير في مسألة أنه يوصل هذه التكبيرات للمصلين. وهذا هو الهدف، أن يصلي الناس سبحان الله على المتابعة للإمام وتكبيرات الإمام. يكون المؤذن على أهبة الاستعداد أول ما يدخل غرفة الأذان اللي هي المكبرية، يغلق هاتفه وينقطع عن جميع يعني المشاغل، ويبدأ يدخل في مسألة جو الأذان ويستشعر هذه العظمة ويستشعر هذه الشعيرة التي يقوم بها. يتهيأ ويعني وعندما يعني يقرب وقت الأذان بدقيقة يستعد المؤذن إلى القيام أمام المايك حتى يصلح بهذه الشعيرة المباركة. مسألة الرهبة يعني أكبر من أنها توصف. سبحان الله، المشاعر ممكن صعب أنك توصفها، ولكن عندما يعني ترى وتستشعر عظيم فضل الله سبحانه وتعالى عليك أن وهبك هذه النعمة، لا أنتقل إلا أن تقول الحمد لله. يتميز النظام في المسجد الحرام بالموثوقية العالية، حيث يوجد 3 مراحل من النظام، النظام الأساسي والاحتياطي كما ذكرنا سابقا، ويوجد أيضا خطوط تغذية أساسية واحتياطية، من تغذية كهربائية أساسية واحتياطية، ويوجد أيضا في حال انقطاع التغذية الكهربائية الأساسية وانقطاع التغذية الاحتياطية لا سمح الله، يوجد بطاريات عددها أكثر من 800 بطارية تتدخل بشكل تلقائي في حال وجود دروب في التغذية الكهربائية أو الانقطاع لا سمح الله. ومن مميزات النظام الصوتي في المسجد الحرام هو التعامل مع الظروف المتغيرة كالظروف البيئية، الأمطار، وكالظروف المكانية، زيادة أعداد المصلين وزوار بيت الله الحرام. نضطر في هذه الظروف إعادة ضبط الصوت مع كل صلاة، فلو زاد عندنا أعداد المصلين نضطر إحنا رفع الصوت حتى يتم إيصال الصوت بصورة نقية وصافية لجميع المصلين. وفي حال كان في غير المواسم نضطر إلى إعادة ضبط الصوت بما يتناسب مع المكان من ناحية الاستيعابية للمسجد الحرام. كما يمكننا التعامل مع الظروف البيئية في حال وجود الرياح أو الأتربة أو الأمطار، يتم التنقل إلى مخارج الصوت المختلفة أو الموزعة في المسجد الحرام. يوجد مخرج للطوارئ ومخرج لحالة الأمطار، في حالة الأمطار يتم التنقل إلى المخرج الخاص بالأمطار. قبل كل صلاة يقوم حامل الاستاندات بالنزول لموقع الصلاة المختار من قبلنا، يقوم بعمل اختبارات للصوت، 3 اختبارات داخلية للتأكد من جاهزية النظام الأساسي والنظام الاحتياطي والنظام الاحتياطي، واختبار خارجي ويكون على النظام الأساسي. ويكون في هذه الأثناء فريق آخر موجود في غرف التشغيل للتأكد من الاختبارات الداخلية، وفريق ميداني للتأكد من الاختبار الخارجي، وضمان وصول الصوت إلى جميع السماعات في المسجد الحرام. وتعمل مكبرية المسجد الحرام من خلال منظومة متكاملة من الخدمات وفق عمل مؤسسي، حيث يتواجد المؤذن المكلف بالأذان قبل رفع الأذان بساعة داخل المكبرية،
ولكل صلاة يوجد مؤذن وملازم ومؤذن احتياط، حيث يقوم المؤذن برفع الأذان والإقامة والتبليغ. ويقصد بالتبليغ ترديد تكبيرة الإحرام وتكبيرات الركوع والسجود والتسليمتان بعد الإمام. أما الملازم فيقوم بالنداء للصلاة على الجنائز، ويستطيع معرفة معلومات الجنائز من خلال شاشة الجنائز الموجودة داخل المكبرية، وترتبط بشكل إلكتروني مع وحدة الجنائز. أما المؤذن الاحتياط فالغرض من وجوده هو القيام بأعمال المؤذن أو الملازم في الحالات الطارئة لا قدر الله. التشغيل عندنا قبل الأذان بنص ساعة، نزول الشباب الفنيين بالميكروفونات والطاقم التشغيلي في المكبرية في الكنترول. 2 حيكونوا في الكنترول على الإن وعلى الأوت، وفي المكبرية كذلك على الإن والأوت الاحتياطي. عندنا 4 مكاسر، مكسر 1 و2 في المكبرية، ومكسر 3 و4 في الكنترول. والحمد لله في عندنا دربنا الشباب السعوديين ولله الحمد. عندنا 12 مشغل على الإن وعلى الأوت. اللي يشغل على الإن هو يشغل على الأوت، وعنده لازم واحد يكون معاه على الأوت. طريقة تشغيلنا في الصلوات، ينزل الشباب قبل الأذان بنص ساعة بالميكروفونات الإمام والمؤذن، وينزلوا بميكروفون الجنازة، وعندنا ميكروفون المؤذن ثابت، وفيها الاحتياطي وفيها الأساسي. وعندما نزول الشباب من المكبرية متجهين إلى مواقع الصلاة، فيكون في موقع الجنازة في فني، الفني هذا يوصل الميكروفون حق الجنازة وياخذ التجارب مع الكنترول والمكبرية. النظام الصوتي الذي يتم تجهيزه عند الإمام خلال الصلاة لا يقل أهمية عن بقية الأنظمة، حيث يتم توفير 9 ميكروفونات لنقل صوت الإمام عند أداء الصلاة، 3 في رأس الحامل وهي مخصصة للتلاوة، 1 منها أساسي لنقل الصوت، والثاني احتياطي في حال تعطل الأساسي، والثالث للطوارئ في حال حدوث خلل في الأول والثاني. والميكروفونات ال3 الموجودة في منتصف عصا الحامل مخصصة للركوع، وهي أساسي واحتياطي وميكروفون للطوارئ، ومثل ذلك الميكروفونات المخصصة للسجود في أسفل الحامل. في كل مرة يتم اختبار النظام الأساسي والاحتياطي والاحتياطي الاحتياطي، ويكون ذلك عن طريق النفخة في المايكات. لدينا 3 مستويات من المايكات، مستوى للتلاوة ومستوى للركوع ومستوى للسجود، ولكل نظام 3 مايكات ل3 مستويات، ويصبح عددها 3 للنظام الأساسي و3 للنظام الاحتياطي و3 للنظام الاحتياطي، ويصبح العدد في كل مرة نشغل فيها الصوت 12 مايك في كل صلاة. ويوجد أيضا احتياط لهذه المايكات، ويبلغ عدد الإجمالي لدينا لجميع الصلوات 27 مايك. أثناء التشغيل ينقسم الفريق إلى فريقين، فريق تقني موجود داخل غرف التشغيل، وفريق ميداني يقوم بسماع الصوت في الحرم. بالنسبة للفريق التقني مقسوم إلى قسمين، قسم مشغل يكون على مكسر الصوت، وفريق آخر يقوم بمراقبة أجهزة المعالجة الصوتية خلال مرحلة التشغيل. عندنا كاميرات المراقبة للإمام والمؤذن عند طلوع الإمام من جهة الصلاة إلى جهة الجنازة، فيكون متابعته بالكاميرات المراقبة خاصة بالمشغل. وعند وصول بعد بلاغ الجنازة المؤذن يدخل الإمام على موقع الجنازة. من يوم ما يوصل عند الميكروفون الجنازة، المشغل يفتح الصوت الخاص بالإمام ويكبر الشيخ على الجنازة، ومن بعده المؤذن، وهكذا حتى تنتهي صلاة الجنازة. ثم إغلاق الصوت من جهة المكسر
والشبكة ولازم تقعد مفتوحة إلين يمشي الإمام، من ثم نغلق الشبكة والمناير. تجهيز تجارب الميكروفون للإمام وللمؤذن. المشغلين عندهم موقعين، موقع في الكنترول، غرفة مجهزة بكاميراتها بشاشاتها بالمؤشرات بكل حاجة، وما يدخل أثناء التشغيل عندهم ولا أحد ما عدا المشغل على الأوت والمشغل على الإن فقط، إلا في حصول لا سمح الله فصل في الكاميرات أو في هذا، في مهندس مختص يتصلون عليه أثناء التشغيل يشوف ايش كان الشغله بسيط، يعني العطل بسيط يقدر يتفاداه يسوي في نفس الوقت. اذا كان والله العطل محتاج له صيانه فما حيدخل في غرفه التشغيل لين تنتهي الصلاه. وهذا حصل مع الشباب كثير، تنفصل الكاميرات اثناء التشغيل، المشغل خبرته يشغل بدون كاميرات. كذا من الشباب فصلت معهم الكاميرات بدون ما ينقل التشغيل من الكنترول للمكبرية أو من المكبرية للكنترول، يطلع بالصلاة بدون كاميرات. هذه خبرة أغلب المشغلين. بالنسبة لحملة الميكروفونات فهناك اتصال مباشر ما بين حامل الاستاندات الموجود خلف الإمام مع غرفة التشغيل الرئيسية. في حال وجود أي ملاحظة يتم الاتصال بخط ساخن ومباشر حتى أثناء الصلاة. في حال وجود أي ملاحظة يتم تلافيها من خلال غرفة التشغيل الرئيسية أثناء الصلاة دون أن يشعر المصلي أو الزائر بوجود أي خلل أو أي ملاحظة، ويتم سداد الملاحظة في وقتها بإذن الله. عندنا مشايخ ما شاء الله تبارك الله، الشيخ عبد الرحمن السديس، الشيخ سعود الشريم، الشيخ عندك ماهر المعاقلي، عبد الله الجهني، فيصل غزاوي، الشيخ بن حميد، الشيخ صالح، عندنا الشيخ أسامة خياط ما شاء الله تبارك الله. وكل المشايخ هذول أصواتهم تتفاوت ما بين عالي وواطي وحاد، فكل شيخ له مستوى في التشغيل. عندنا إحنا الفيادر حق الصوت في ارتفاع الصوت وانخفاض الصوت، بحيث إن إيش يكون عندنا مؤشرات لازم نمشي عليها، ما يكون الصوت منخفض ولا يكون الصوت عالي لسبب إطلاع الفتباك. إذا ارتفع الصوت زيادة هيكون في فتباك عندك. فعندنا مؤشرات ماشيين عليها، كل المشغلين والفنيين اللي يشغلوا على الإن أو الأوت عارفين هذا المستوى، عارفين كل حاجة. كذلك حتى المؤذنين، في اللي صوته عالي، في اللي صوته واطي، في اللي صوته ضخم، في صوته حاد، كل واحد له مستوى في الصوت معين. الصوت طبعا للمؤذنين في المطاف والأدوار في ليفل معين، الشباب كلهم المشغلين على الإن والأوت عارفين المستوى، كل مؤذن وكل إمام. فهذا بالنسبة للمستويات في أثناء التشغيل على أجهزة المكاسر الأربعة. ولضمان الوصول إلى المسلمين في شتى أنحاء المعمورة، خصصت الرئاسة قنوات على مواقع التواصل الاجتماعي والموقع الإلكتروني للرئاسة وتطبيقات الجوال، تمكن المستفيد من مشاهدة خطبة الجمعة والبث اليومي للصلوات عبر البث المباشر وبأكثر من لغة عالمية، بالإضافة إلى التعرف على مناسك وآداب الزيارة بشكل مبسط ومختصر يسهل التنقل في محتوياته. للإشراف على هذا النظام الصوتي الكبير يوجد لدينا أكثر من 120 من الكوادر البشرية المدربة خصيصا لهذا النظام، حيث يقوم هذا الفريق بأعمال الصيانة والمراقبة والتشغيل للنظام. ونعمل أكثر من 2221 صيانة سنويا للحفاظ على استمرارية هذا النظام الصوتي. كما يقوم الفريق بعمل جولات ميدانية مع كل صلاة لتتبع حالة الصوت في مناطق المسجد الحرام المختلفة. هذا شرف ان احنا في المكان هذا، وان لنا 30 سنة من يوم ما اشتغلنا ولله الحمد، ودربنا الشباب السعوديين على التشغيل على الإن وعلى الأوت، وعارفين كل واحد فيهم مستوى كل إمام وكل مؤذن في هذا بيت الله الحرام ولله الحمد. وغلبهم يعني عندنا 12 سعودي تقريبا بنشغل على الإن وعلى الأوت. ما زلنا برضو ندرب في بعض الشباب السعوديين على التشغيل
وكذلك حتى الشباب اللي ينزلوا بالميكروفونات ملمين تماما بما يحدث في الصوت. إن كان أي غلطة في توصيل يبان عند المشغل على الجهاز الكونسول، أي ميكروفون تركب غير مكانه يبان عنده. كل هذا خبرة الشباب اللي ينزلوا بالميكروفونات. صوت الحق صدح من أطهر بقعة على وجه الأرض مهللا مكبرا: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، ليصل إلى مسامع وقلوب المسلمين في أنحاء المعمورة فضلا وفخرا وعزة. صوت يلامس أرواحهم ويغمرهم بركة وهدى وأمنا من أرض البركة والهدى والأمن.